أنا عبيد أكرم جوابرة، مخيم العروب، الآن تقريبا 15 سنة، وبحب أطبخ. تم اعتقالي مرتين من قبل الاحتلال، كانوا يحطوا لي عصب خميلة وحتى حطوها لمنخاري، يعني ما قدرتش أتنفس بصعوبة. عندك خوف إنك يعني تنسجن كمان مرة ولا كيف؟ بحس حالي حر، بس مش الحرية التامة.